السلام عليكم، أهلا بكم متابعي مدونة دروس وأخبار أونلاين. أهلا بكم في هذه الحلقة الجديدة والتي سوف نتعرف من خلالها عن طريقة ربح المال عبر موقع short.st. ابقوا معي. short.st موقع يتيح لك ربح المال عبر اختصار الروابط. طبعا هناك من لا يعرف ما هو اختصار الروابط. مثلا لديك رابط صفحة على نأخذ مثلا رابط صفحة على الفيسبوك، تريد أن ترسلها إلى صديق. ماذا تفعل؟ تأخذ هذا الرابط وتختصره في موقع short.st. عند اختصار الرابط سيعطونك رابط آخر. إذا الرابط عندما تأخذه ماذا تفعل؟ ترسله إلى صديق مثلا. عندما يزور هذا الصديق الرابط سيأتيه واجهة الإعلانات، يعني إعلانات هذا الموقع. ينتظر العديد إلى أن ينتهي 5 ثواني، وبعد يضغط على باسيل سكيب تخطي الإعلانات. سيضغط عليه حسب اللغة الذي في جهازه، سيضغط عليه وستأتي رابط الفيديو، الصفحة، الصورة الذي أرسلت إياه. وهذا يعني أنك جبت مشاهدين لهذا الموقع، وتأخذ يعني مال نقود، يعطيك نقود. لكن عندما يعني أنصحك بالتركيز على المنتديات الأجنبية. يعني المنتديات عندما يزور مثلا 1000 واحد من الخارج، كندا، أمريكا، ستأخذ العديد من الأموال. يعني عندما يزور أشخاص من العرب مثل تونس، ليبيا، الجزائر، لن تأخذ الكثير من المال. هذا هي نصيحتي. إذا أردت أيضا تستطيع ربح المال من هذا الموقع عبر رابط الإحالة. ما هو رابط هذا الإحالة؟ عند التسجيل بالموقع يعطيك رابط إحالة خاص بك. هذا الرابط خاص بك، يعني عندما ترسل للأشخاص ويسجلون عن طريقه تأخذ أنت نسبة 20% من هذه الأرباح. تخيل معي مثلا لو سجل 10 أشخاص عن طريقك، وأنت يشتغلون يوميا هذه الأشخاص وأنت تشتغل، فالمرابح يعني كثيرة ستصبح. الموقع جميل جدا وصادق. طريقة التسجيل به سهلة جدا. نذهب إلى فاصل صغير ثم نعود، ابقوا معي. إذا أهلا بكم من جديد. طريقة التسجيل سهلة جدا. كل ما عليك فعله هو النقر على الرابط الذي سوف تجده أسفل الفيديو. بعد النقر على الرابط ستأتيك صفحة مثل هذا الشكل. تضغط على انضم. هنا تدخل الإيميل، البريد الإلكتروني، تعيد تأكيد بريدك الإلكتروني. هنا توافق على شروط الاستخدام وسياسة الخصوصية، كلمة المرور. تضغط هنا على الكابتشا، يعني هنا مثلا هذه، وتضغط هنا على تسجيل. بعد التسجيل تذهب إلى حسابك في الجيميل أو الإيميل الذي وضعته. ستأتيك رسالة مثلا تقوم بالنقر عليها وسيتم تفعيل حسابك. بعد تفعيل الحساب تذهب إلى الإيميل الذي وضعته وتدخل كلمة السر، وبعدها سيتم الدخول إلى حسابك. بعد الدخول إلى الحساب هكذا طريقة. الآن نأتي إلى طريقة اختصار الروابط. مثلا رابط المدونة، مثلا هذا رابط المدونة، سأقوم باختصاره. وكما ترون تم اختصار الرابط بدون أي مشكل. نعم، سأعمل كوبي للرابط وأتي هنا وأضعه.
كما ترون تم اختصار الرابط، وتستطيع الربح منه بدون أي مشكل، يعني بدون أي مشكل تستطيع الربح منه. تنتظر هنا 5 ثواني، وكما ترون تم وضع. كما قلت في الفيديو، يعني أنصحك باستقطاب البلدان الأوروبية، مثل البلدان الأوروبية، يعني مثلا أنصحك بأمريكا، كندا، فرنسا، يعني جميع هذه البلدان التي نسبة الزيارات تكون مرتفعة جدا. إذا وصلنا إلى نهاية هذه الحلقة، أتمنى أن أعجبتكم. لا تنسى بلايك وسبسكرايب وشير الفيديو لكي تعم الفائدة على الجميع. إذا كنت تريد الاستماع إلى البث المباشر يوم السبت والأحد من الساعة 4 مساء إلى الساعة 6 مساء بتوقيت تونس. إذا كان لديك أي استفسار تقني أو أي سؤال، تستطيع وضعه في نافذة أو ترسله إلى صفحتنا على الفيسبوك، أو تضع في أي تعليق في منشور على الفيسبوك، وسأشرح الإجابة بعد 5 دقائق في البث المباشر. انتهت الحلقة اليوم، إلى اللقاء إلى حلقة جديدة بإذن الله. دمتم في رعاية الله. كان معكم أسامة صدوق من مدونة نيوز وأخبار أونلاين. إلى اللقاء.